عند طنين الأذنين هناك ذكر علمنا إياه رسول الله صلى الله عليه وسلم لا بد أن تقوله حتى لا يضرك شيء إن كان قد أصابهما عارض. نعم إخوتي في الله، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا طنت أذن أحدكم فليضع يده عليهما ثم ليصلي عليه ثم ليقل: ذكر الله من ذكرني بخير. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم.